بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار فوائد. النهارده في اسرار فوائد هنتكلم في موضوع مهم جدا، موضوع يهم 25% من الشعب المصري. النهارده هنتكلم عن خشونه الركبتين وازاي نتخلص من خشونه الركبتين بالنباتات الطبيه البسيطه والاغذيه بتاعتنا. احنا ان شاء الله مع بعض كده كام حلقه حلوه هنتكلم فيها عن دور الاغذيه في علاج الخشونه، عن دور الفيتامينات في علاج الخشونه، عن دور الاملاح المعدنيه زي الكالسيوم والمغنيسيوم في علاج الخشونه. بس قبل اي حاجه لازم تعرف قاعده عامه، ان انت عاوز تعالج الخشونه فعلا لازم توقف الالتهاب، اللي هو الشيء اللي عمل الخشونه، الالتهابات اللي بتحصل في الغضروف بتاع الركبتين. طبعا الخشونه ممكن تحصل في كل المفاصل بتاعه الجسم، يعني ممكن تحصل في الركبتين، ممكن تحصل في المفاصل بتاعه الفخذ، ممكن تحصل كمان في اسفل الظهر، ممكن تحصل في الفقرات العنقيه، ممكن تحصل حتى في الفقرات المعاصم بتاعه الايد، وممكن تحصل كمان في حتى الغضاريف الصغيره بتاعه بتاعه ايدينا. فكل المفاصل بتاعتك عرضة للخشونة، فقرات ظهرك، فقرات رقبتك، غضاريف ايدك، غضاريف ركبك. بس طبعا اكثرهم شيوعا واكثرهم اصابة بهذا الموضوع هو مفصل الركبتين، لان هو المفصل اللي شايل الحمل بتاع الجسم كله عليه، وهو يعتبر المخزن بتاع الكولاجين زي ما احنا هنشرح في الحلقات بتاعتنا باذن الله تعالى. شوف، الخشونه دي ليها اسباب كتير جدا. يعني انا لما يحصل له خشونه في الركبتين ده عرض. ايه هو المرض؟ ممكن يكون انا عندي التهاب، حاجه اسمها التهاب عظم مفصلي، زي ما هنشرح مع بعض واحده واحده كده ان شاء الله، هناخدها بالتفصيل وبالراحه وبهدوء نشرح الكلام ده. ممكن يكون عندي نقرس هو اللي مسبب لي هذا الكلام ده، الملوك. ممكن يكون عندي صدفيه هي اللي ممكن تكون عامله التهابات في المفاصل. هو انا لما بيجي لي صدفيه ممكن يحصل لي خشونه في المفاصل، اي نعم. الصدفيه اللي هي المرض الجلدي دي ممكن تعمل التهاب في المفاصل. ممكن يكون عندي روماتويد، ممكن تكون حساسيه، اسباب كتيره جدا. يعني الالتهاب المزمن في الركبتين ليه اسباب كتيره جدا. الالتهاب يعمل ايه؟ يعمل خشونه في الركبتين. فاذا كنت عاوز تعالج الخشونه فعلا لازم توقف الالتهاب، وعشان توقف الالتهاب لازم تعرف سببه. في الحلقات بتاعتنا ان شاء الله نتناقش ازاي اللي احنا نتخلص من الخشونه قدر استطاعتنا بدون استخدام المسكنات، قدر استطاعتنا باللي احنا نبعد عن استخدام المسكنات، ويكون استخدام المسكنات للطوارئ فقط. يعني احنا بنشوف حاجه مش لطيفه مع المرضى. في بعض الاحيان المريض بيتعب من ركبه، بيطلع على طبيب العظام، طبيب العظام بيقوم كاتب له مثلا روشته مثلا اسبوع، يقول له بعد اسبوع تعالى لي اطمن عليك، ويقوم طبيب العظام كاتب له شويه مسكنات. وفي بعض الاحيان اخواتنا بتوع العظم بيكتبوا مثلا بعض الادويه زي الكورتيزونات وغيرها مع المسكنات. هو الطبيب حاسب حسبته اللي انت بعد اسبوع اللي انت تروح له عشان خاطر اللي هو يوقف الادويه. لو هو كاتب لك كورتيزونات، لو فتره طويله طبعا بيبتدي يعمل جدول سحب للكورتيزون اللي هو كاتبه ويرتب اموره، وفي نفس الوقت بيتابعك وبيشوف الدنيا في ايه. للاسف احنا بنشوف حاجه بتحصل مش لطيفه من المرضى. تلاقي المرضى جايبين روشته كده، وبعدين الروشته مقطعه، هو اصلا لازقها بسولوتيب ورايح جاي بيها على الصيدليه بيصرفها 20-30 مره بدون الحاجه او بدون الرجوع للطبيب المختص مره ثانيه. دي مصيبه كبيره يا جماعه. لو سمحت لا تصرف ابدا في استخدام المسكنات، لان المسكنات قطعيا هي السبب رقم 1 في العالم للإصابة بالكسور الكلوي. لو أنت عاوز يجيلك فشل كلوي، ضعف في الكلى، وخاصة اللي دايما بيكون اللي عنده خشونة في الركبتين كبار السن، بيكون عندهم أمراض أيضا زي السكر، زي الضغط، زي مشاكل تانية بتكون مرتبطة كمان بالكلى، زي النقرس ممكن يعمل حصاوة على الكليتين. ده في النهاية بضع في الكليتين، فأنت بتاخد المسكن كمان، المسكن بضع في الكليتين بزيادة، فأنت الأمراض دي بتضعف الكليتين والمسكنات بتضعف الكليتين. بتلاقي المريض يعني بعد كده وظائف الكلى بقى عنده بدأت تعلى، ولا قدر الله ممكن يلاقي نفسه دخل في دوامة تانية لدوامة الغسيل الكلوي. فأنت اوعى تعيد روشتة فيها مسكن فيها كورتيزون دون الرجوع لطبيبك. لازم تتكلم معاه ويقول لك تعالى بعد اسبوع، تروح له بعد اسبوع. مش معنى ان انت ارتحت على الروشتة دي اللي انت تصرفها مرة واثنين وثلاثة بدون استشارة الطبيب. دي حاجة مهمة جدا.
طيب المسكنات مشكلتها لو انا استخدمت المسكنات على المدى الطويل بتعمل طبعا قرحه في المعده، بتبهدل المعده وبتعمل قرحه في المعده، بالاضافه ان بعض الناس بيكون عندهم اصابات بالميكروب الحلزوني ممكن برضه تسبب موضوع قرحه المعده ده. فخلي بالنا لو انا عنده قرحه في المعده بعمل تحليل الميكروب الحلزوني، لو انا عنده قرحه في المعده ممنوع المسكنات، لو انا عنده قرحه في المعده بالذات وانا رايح لطبيب العظم او اي دكتور، يعني اي دكتور انت رايح له دايما بتدي له التاريخ المرضي بتاعك، بتقول له والله ده انا عندي قرحه في المعده يا دكتور، خلي بالك لو هتكتب لي اي حاجه مسكنه، اي كورتيزون، اي حاجه من الحاجات دي تتعارض مع ايه؟ مع قرحه المعده بتاعتي. فالمسكنات اول حاجه بتعمل اول ضرر قرحه المعده. تاني حاجه طبعا هو ضعف الكليتين والكسور الكلوي. تالت حاجه وده اخطرهم ان الايام دي الموضوع انتوا عارفين الكورونا ده منتشر، المسكنات بتضعف الرئتين، برضو في بعض انواع المسكنات بتضعف الرئتين، طبعا مش كلها، في انواع تانية من مضادات الالتهاب ما بتضعفش الرئتين ولا حاجه. فتخلي بالنا دايما بنقول واحنا داخلين المريض، لو انا عندي مريض عنده حساسيه صدر لازم يقول للطبيب بتاع العظم بتاعه خلي بالك يا دكتور انا عندي حساسيه على الصدر، خلي بالك يا دكتور انا عندي قرحه في المعده، خلي بالك يا دكتور انا عندي وظائف الكلى كانت عاليه في يوم من الايام او عاليه، وعندي يا دكتور ضغط او عنده سكر. لازم تبلغ دكتورك بكل التفاصيل، ما تخبيش عليه حاجه، وقول له كل معلومه ولو كانت صغيره، لان كل معلومه صغيره لها قيمه بالنسبه لنا في التقارير الطبيه اللي بيعملها الطبيب. طيب انا لو عندي خشونه، يعني ايه الاعراض اللي تزعجني اللي اعرف ان انا داخل على خشونه او عندي خشونه؟ ايه الاعراض اللي بتحصل لي؟ اول حاجه الم شديد جدا في المفصل اللي فيه الخشونه، وخاص احنا قلنا في اول الحلقه كقاعده عامه يا جماعه ان الخشونه ممكن تحصل في ايه؟ في كل المفاصل بما فيها مفصل ركبتين وغيرها، بس الركبتين هو الاكثر شيوعا، فعشان كده انا جايب ركبه وانا جاي النهارده. الم في المفصل شديد جدا حتى وانا نايم، يعني حتى ساعه الراحه. والله يا جماعه امهاتنا اللي احنا بنشوفهم في الموضوع بتاع الالم بتاع المفاصل ده، يعني ربنا يحفظكم، يعني عارفين الم السنان الفظيع اللي بيحصل ده لما يبقى الواحد عنده تسوس بقى وما انتش عارف تنام، نفس القصه. الم الركبتين اما بيتمكن منك حتى وانت قاعد الالم رهيب. في بعض الناس المحظوظه شويه الالم بيظهر ساعه المشي، لا ده في ناس بقى وهي نايمه حتى عيني ركبها مولعه نار. يبقى اول حاجه الم شديد حتى وانا نايم، وفي بعض الاحيان مع الحركه. رقم 2 لما بيحصل الم وبيحصل شويه التهابات في الركبه، كلمه التهاب في الطب تعني الم تورم احمرار، دايما مع الالم يكون مصاحب ليه ورم في المفصل، يبقى الم تورم دي كلمه التهاب، معنى كلمه التهاب في الطب الم وتورم، يبقى ده رقم 2. رقم 3 خد قاعده عامه كده في الطب، اي عضو بيلتهب بيفقد وظيفته او بيفقد جزء من وظيفته، يعني ما عادش بيشتغل زي الاول، ما عادش عنده الكفاءه. الالتهاب المزمن بيخليه مش عنده الكفاءه زي الاول. زي مثلا لما بيحصل مثلا التهاب في الكبد مزمن، تلاقي المريض بعد فتره حصل له حاجه اسمها تليف في الكبد. زي ما يحصل التهاب في الكلى مزمن، تلاقي المريض بعد فتره حصل له مثلا فشل كلوي، خلاص الكلى محتاجه اللي هي تعمل بقى جلسات الغسيل الكلوي. زي ما الواحد يحصل له التهاب مزمن مثلا في عضله القلب ويحصل بقى فشل في عضله القلب. فاي عضو في الدنيا بيلتهب او بيلتهب لفتره طويله جدا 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 يفقد وظيفته. ده اللي بيحصل بالظبط مع المفاصل. المفاصل وظيفتها الحركه، فانا لو عندي التهاب في المفصل بفقد ايه؟ بفقد الحركه بتاعه المفصل، عدم القدره على الحركه، ما عادش بقى بيتنى وبيتفرد زي الاول. رابع عرض، وده عرض مهم جدا، حاجه اسمها التخشيبه يا جماعه. التخشيبه دي اللي انت بتقوم الصبح من النوم يعني هتلين هتفك اهي. فالتخشيبه من الاعراض اللي بتقول والله ده انا عندي خشونه في الركبتين، طبعا مع كمان الفرقعه اللي بتحصل كل ما اجي اتحرك تسمع بقى مزيكه حصب الله، طالع السلم نازل من السلم تكي تكي تك، بصلي تحس يا دي النيله بقى ايه ده، ايه الاصوات دي، كل جسمك بتلاقيه بيفرقع. كل دي من علامات الخشونه. واخرهم خالص لا قدر الله بقى الخشونه مزمنه زي مرضى عين الروماتويد بقى ومرضى الصدفيه، يحصل موضوع الايه؟ موضوع تشوهات المفاصل، وبتبتدي تلاقي بقى عوجه في الايد وعوجه في المفاصل بتاعت ركبه وشكلها اتغير خالص، حصل فيها تشوه. ده اخر اعراض الخشونه لما بتكون متقدمه جدا. تعالوا ما نشوف التقرير بتاعنا ده النهارده
وبعدين هترجعوا لي عشان هناقش معاكم موضوع مهم جدا، ازاي اعالج اهم واخطر انواع الخشونه واهم اسبابها اللي هو النقرس باستخدام النباتات الطبيه البسيطه من البيت زي الزنجبيل وزي الكرفس وزي القرفه. يلا نشوف التقرير ده وارجعوا لي تاني. أنا اسمي منى أحمد ياقوت من محافظة اسكندرية. كنت تعبانة رجلي الشمال كانت فيها غضروف مقطوع، وبعدين رحت لدكاترة كتير جدا عظام، ما حسيتش بأي تحسن خالص، وحسيت إن أنا بتعب أكتر، معدتي بتوجعني بصداع، ببقى عايزة أنام، مش حاسة بأي ارتياح خالص. يعني قولي مثلا رحت 25 30 دكتور، في كلهم بيدوني نفس العلاج كأنه مسكنات، بس طبعا ما حسيتش بأي تغير خالص. بس لما سمعت عن الدكتور أحمد أبو النصر، وبعدين أنا كنت يعني حاسة إن في مصداقية قوي بالعلاج اللي هو بالأعشاب الصينية والسم النحل. أنا لما اتصلت بيهم في المركز، لأن أنا شفت على اليوتيوب يعني حالات كتير يعني ربنا شافيها وكده على إيده، فانا قلت طب اجرب يعني وكده، على اساس ان انا برضو بحب ان انا يعني ايه كل ما حد يقول لي على دكتور اروح. فانا حسيت ان انا لما رحت حاولي قبل ما تيجي تجيب لنا الاشاعات وجيب لنا التحاليل وكده، على اساس ان انت برضو يعني ما يقولكيش اعمليها وترجعي تاني تعمليها. فانا فعلا حللت كل تحاليلي وعملت كل اشاعاتي، وبعدين اول ما رحت حجزت طبعا ودخلت الدكتور الاستشاري، وبعدين حولني على دكتورة التغذية. طبعا انا خسيت كتير، يعني انا كنت مليانة عن كده، فالحمد لله برضو انا في التحسن يعني وكده. وبعد كده دخلت لاخر مرحلة للدكتور احمد ابو النصر. فطبعا لما كل تحاليلي طبعا كانت عنده وكده، وقلت له برضو اللي عندي كله، فاعطاني من اول يعني من اول شهر قال لي العلاج بتاعك بالاعشاب وسم النحل، وخدت الحقن دي وحسيت ان انا يعني مرتاحه جدا، والحمد لله بدات امشي وانزل. لان مره واحده الغضروف اللي في رجلي اليمين اتقطع، بعد كده لقيت الغضروف اللي في رجلي الشمال كمان بقوا الاتنين مش قادره اتحرك عليهم خالص. بس انا دلوقتي في تحسن والحمد لله، وعلى ايد الدكتور احمد ابو النصر. بصراحه يعني ربنا يكرمه ويسهل له كده يا رب، زي ما هو فعلا يعني بيشفي حالات كتير جدا، وهو عنده مصداقيه جامده جدا. وكل الدكاتره يعني كلهم الحمد لله عندهم مصداقيه، وبعدين جادين، ما فيش هزار، ما فيش ضحك، ما فيش اي حاجه، لا كله بيتكلم كده. حتى المركز نفسه كلهم محترمين، ناس محترمه جدا. بس صراحه انا لما رحت وجربت وكده حسيت بارتياح جامد جدا. من اول اسبوع انا خدت فيه الحقن، وخدت العلاج اللي هو بالاعشاب، وحسيت ان انا في ارتياح، يعني اسبوع ورا اسبوع لقيت نفسي بمشي، يعني حتى ما كنتش بقدر امشي من يعني بنزل من على السرير، وكنت مجرد مشيت شويه الاقي رجلي بتورم. مره واحده لقيت نفسي بتحرك، ولقيت نفسي بنزل السلم. ده اول شهر يعني من العلاج. بس الحمد لله لقيت نفسي بقى في تحسن اكتر، بطلت اخد العلاج خالص. يعني انا كان عندي يعني مش عايزه اقول لك شنط علاج، فالحمد لله انا بطلت اخد ولا حاجه خالص، ولا باخد اي علاج خالص للعظام ولا لاي حاجه خالص. حتى معدتي كانت تعبانه جدا، بطلت اخد اي حاجه. فانا حاسه يعني الحمد لله في تحسن، والله يعني ربنا يعني يسهل الناس كلها وتشفى زيي على ايد الدكتور احمد ابو النصر. وهو صراحه دكتور يعني مش عايزه اقول لك يعني في عنده مصداقيه جامده جدا، ويعني ربنا يكرمه والله. حسيت ان انا من اول ما خدت كمان الكركمين ده، يعني بسم الله ما شاء الله، حسيت ان انا المود بتاعي بقى كويس، ونفسيتي كمان. حتى كل اهلي واصحابي وكده يقولوا لي لا انت حاسه ان انت اتغيرتي، وان انت بقى مودك حلو. وفي نفس الوقت انا نفسي حاسه ان انا واحده تانية بصراحه، انسان ربنا يحميه ويخليه لنا كده، ويعني ما نستغنوش عنه ابدا، ويفضل كده يشافينا كلنا.
شكرا يا مدام منى على كلامك الجميل والرائع ده والكركمين ده جميل. هنشرح ان شاء الله قصه الكركمين كلهم في اوانه واحده واحده كده. طيب اذا انا عندي الم في المفصل، عندي تورم في المفصل، عندي تخشب صباحي ما عادش المفصل بيتفرد بسهوله، وعندي تخشب فيه شديد جدا. وبعدين رحت للطبيب، فالطبيب قال لي والله يا عم الحاج انت عندك حاجه اسمها اليوريك اسيد او حمض اليوريك ده عالي، وهو اللي عامل لك التهاب في المفاصل بتاع الركبتين. يلا تعالوا مع بعض كده نعرف ازاي اللي احنا نعالج النقرس باستخدام النباتات الطبيه، وايه هي اسباب ارتفاع اليوريك اسيد اللي ممكن بعد كده يعمل التهاب المفاصل النقرسي. هو بالمناسبه يعني انا هقول لكم على حاجه مهمه جدا موجوده في الكتب، ان مش شرط اليوريك اسيد لما يعلى يحصل التهاب في المفاصل، ولكن كتير جدا من اللي يحصل عندهم ارتفاع في اليوريك اسيد او ارتفاع في، هنقول بقى النقرس عشان خاطر نسهلها، بس ارتفاع النقرس ممكن يعمل عندنا التهاب في المفاصل. خطوره النقرس يا جماعه مش في المفاصل خالص. انا بالنسبه لي ارتفاع اليوريك اسيد في الدم علامه ليست جيده على الاطلاق، لان اليوريك اسيد ده يا جماعه بيترسب في الدم على هيئه ابر، بيبقى عامل شبه الابره ماشي في الدم كده، عامل شبه الابر، وهو عشان يعني ملح تقيل، الجاذبيه الارضيه بتقوم تنزله تحت اكتر، فبيصيب المفصل بتاع الصباع الكبير، وبعدين بعد كده بيعمل فيه التهاب وتورم كبير جدا. بس هو ممكن يعمل التهاب كمان في المفاصل بتاع الركبتين. الاخطر من كده هو ده اللي انا بتكلم عليه بقى، ان هو كمان بيترسب في الشرايين، وخاصه الشرايين التاجيه اللي بتغذي عضله القلب، ويقعد ينغص فيها ويعمل فيها التهابات مزمنه، ففي النهايه يؤدي لضيق الشرايين التاجيه. يعني انا ممكن يحصل لي التهابات مزمنه في الشرايين التاجيه بتاعت قلبي بسبب النقرس. يعني انا ممكن الاقي نفسي في يوم من الايام بعد وقت هركب دعامه بسبب اللي انا كان عندي النقرس عالي، بسبب اللي انا ما سمعتش الكلام وما ظبطتش اكلي وما ظبطتش التغذيه. ده الاخطر من كده كمان ان اليوريك اسيد ده بيتجمع مع بعضه، ممكن كمان يعمل لك مشاكل في الكليتين، ويعمل لك كمان التهاب مزمن فيها، ويعمل لك حصوه في الكليتين. يبقى انت بتلاقي نفسك اليوريك اسيد عالي، ممكن اروح بيه لدكتور العظم بسبب ان انا عندي التهاب شديد جدا في المفاصل، او اروح بيه لدكتور الكلى بسبب اللي انا حصل لي حصوه على الكلى بسبب ارتفاع النقرس، او اروح بيه لدكتور القلب بسبب اللي انا حصل لي التهاب مزمن في الشرايين بتاعه جسمي، وخاصه الشرايين التاجيه اللي بتغذي قلبي واللي بتخلي قلبي ياكل ويشرب ويتنفس بالاكسجين. احنا ان شاء الله واحده واحده كده بالراحه هنبقى نشرح الحاجات دي كده بالراحه وبهدوء ببساطه زي ما احنا متعودين في طريقتنا مع كل الناس. انا ايه سبب ارتفاع النقرس؟ اكتر سبب بتسمعه اللي الناس تعرفه عن ارتفاع النقرس، الناس بتقول عليه هو القهوه والشاي والبقولي، اللحوم الحمراء والبقوليات، ده اللي الناس تعرفه. طب انت عندك في الموضوع ده في مفاهيم مغلوطه، وده اللي هنصلحه في حلقه النهارده. اول حاجه ان النقرس ما بيعلاش اطلاقا بالقهوه والشاي طبقا للدراسات اللي انا جايبها لك، انا هتكلم في الدراسات فيها دلوقتي، خليها على جنب دلوقتي. سبب ارتفاع النقرس الحقيقي في الدم، بغض النظر لو الواحد ما عندوش قصور كلوي، ضعف في الكليتين، لان طبعا ضعف الكليتين بيعلي اليوريك اسيد جدا في الدم. انا بتكلم لو ما فيش هنا قصور كلوي، سبب ارتفاع النقرس الرئيسي هو اكل السكر الابيض. خد المفاجاه دي، اكل السكر الابيض، السكر الابيض، او حاجه اسمها الهاي كورن فركتوز سيرب، اللي هي السكر الفركتوز اللي جاي من الذره. سكر الفركتوز اللي جاي من الذره ده يا جماعه اللي موجود في المشروبات الغازيه زي البيبسي والكوكولا والحاجات دي، اللي بيتحط على الكاتشب، اللي بيتحط على بعض الاغذيه اللي بتاع المشهوره جدا اللي طعمها العصاير، عشان خاطر يدوا طعم قريب من طعم الفاكهه. فانت تخلي بالك السبب الرئيسي في ارتفاع النقرس في الدم رقم 1 اكل السكر الابيض، رقم 2 البقوليات زي الفول والطعميه اللي هي بتتعمل اصلا من الفول والطعميه والعدس. انا لو عندي ارتفاع في اليوريك اسيد في الدم، ممنوع منعا باتا اللي انا اقرب من الفول والطعميه والعدس والبقوليات عامه. ده رقم 2. رقم 3
ممنوع على قد ما نقدر اللحوم الحمراء زي الضاني والعجالي والجملي والبط والحمام والوز والفول والطعميه والعدس زي ما احنا قلنا في البقوليات، واستبدل اللحوم الحمراء بتاعتك باللحوم البيضاء زي الفراخ والارانب والسمك. احنا اتفقنا ان ارتفاع النقرس في الدم ممكن يعمل التهاب مزمن مش بس في المفاصل، لا التهاب مزمن كان في الكليتين، التهاب مزمن في الشرايين بتاعه الجسم خاصه شرايين القلب. فتخلي بالك من الموضوع ده مهم جدا جدا جدا. طيب احنا للاسف الشديد وقت حلقتنا يعني ما عادش فيه غير 5 دقايق بس، فاحنا بسرعه كده هنشرح مع بعض ايه هي النباتات الطبيه في 5 دقايق اللي ممكن نستخدمها في علاج النقرس مع منع الحاجات اللي احنا قلنا عليها اللي هي ممنوعه. طيب اول حاجه هو نبات الكرفس. الكرفس يا جماعه انا كنت عايش في الهند، عشت في الهند فتره طويله، كنت كل يوم الصبح الهنود كانوا دايما متعودين اللي هم يشربوني عصير الكرفس كل يوم الصبح عشان انضف بيه جسمي، لان الكرفس بينظف الجسم من البلورات بتاعه اليوريك اسيد. فانت اول حاجه تعملها لو انا عندي نقرس، اول حاجه اعملها اللي انا اجيب الكرفس الاخضر ده واضربه في الخلاط مع شويه ميه واشربه. كمان في حاجه مهمه جدا، المغنيسيوم او الكلوروفيل او اليخدور اللي موجود، المغنيسيوم الموجود جوه اليخدور بتاع النبات او دم النبات ده بيساعد كتير جدا في علاج علاج كمان النقرس، لانه بيظبط الدم، بيظبط الالتهابات اللي بتكون كمان موجوده في المفاصل. رقم 2 القرفه. فعندنا الدراسه اتنشرت في 20 فبراير 2006 في الصين ان شرب القرفه بانتظام بيعالج الزياده في اليوريك اسيد. يعني لو عندي ارتفاع في اليوريك اسيد عليكم على شرب القرفه. مع القرفه عليكم على شرب الزنجبيل. القهوه مفيده للمرضى اللي عندهم نقرس عكس ما انت ممكن تكون متخيل وتقال لك قبل كده الكلام ده خلاص اتلغى الكلام ده. اتعملت دراسه في 1 ديسمبر 2008، الدراسه دي قالت ان لا ده القهوه بتعالج اليوريك اسيد مش بتزوده. الشاي الاخضر برضه عكس برضه ما انت كنت متخيل او بتسمع ان الشاي بيعلي اليوريك اسيد، لا الكلام ده مش كلام سليم. الشاي الاخضر من النباتات الطبيه اللي اتعملت عنه دراسه في 28 مايو 2018 في تايوان، اللي هو بيعالج الزياده في اليوريك اسيد. وطبعا مع ارتفاع النقرس ومع ارتفاع الالتهابات بسبب ارتفاع اليوريك اسيد عندنا في الدم بيحصل التهابات شديده في المفصل علينا وعلى الكركمين، طبقا للدراسه اللي اتنشرت عنه في 24 سبتمبر 2009 في الصين ان الكركمين علاج فعال للالتهاب والنقرس. لو انا هشرب الزنجبيل، القرفه، الكرفس، بحط عليهم ميه سخنه وبمعلقه صغيره منهم وبحط عليها ميه سخنه وبشربهم، لان كل النباتات الطبيه ليها ريحه ما ينفعش اغليها. اما القهوه والشاي ممكن يتغلوا عادي، ما عندكش مشكله. ده لو انت هتستخدم النباتات الطبيه بطريقه سليمه لعلاج النقرس. وتخلي بالك لو الزنجبيل ما ينفعش مع المرضى اللي عندهم ارتفاع في ضغط الدم، ما ينفعش مع المرضى اللي عندهم زياده في سيوله الدم. يا رب تكون حلقه النهارده ان شاء الله من اسرار رفويات تكون عجبتكم. اشوفكم على خير. شكرا والى اللقاء.